يحل فصل الربيع بألوانه في جامعة الرشيد، يكسوها بردائه المزدهر وهو بمناظره الخلابة، يبهج الناظرين ويبهر الزائرين، ويجذب القلوب وينشر السرور، ويبعث النشاط في النفوس، ويوقظ فيها الأمل ويرضي الذوق السليم، ويريح الحواس ويلطف الأجواء، وينقي الهواء ويزيل وحشة الغربة عن قلوب الدارسين، ويطرد عنها الملال، كما أنه يشف عن الذوق الرفيع لقادة الجامعة الذين حرصوا على إبراز مظهر الجامعة بطريقة جمالية مذهلة، مما يشكلها تحفة فنية طبيعية رائعة. فلنشكر الله على نعمه ولنتفكر في خلقه وبديع صنعه.